مش مشكل. انتم جماعة التربية الحديثة مش في بالكم كي نقولوا رانا مثلا نهار اخر باش نضرب صغيري، مش بالك كل من نروح للدار نحل الباب نعطيه تريحه. انت راك ماكش باش تبقى تمهد فيه بتريحه كل يوم، شاد وداخل عليه بالكف. تربيه، تربي، تحكي معاه، علاش تضربوه؟ يا بنتي تو نحكوا للصباح، اما لازم يفهم حاجه. ما يسخفكش كيف تضربوه، ما يسخفكش. بشوي بشوي يكبر يحس روحه هو ما فماش عواقب الافعال، وانا ال king لهنا نعمل اللي نحب، انا je suis le roi. ما نرضاش صغيري يقرا عند استاذه تضرب. انت صغيرك. انا ما نرضى. علاش تحبوا بالضرب معناها؟ يا بنتي ما نحبوش بالضرب، صلي على النبي. وينجم يخاف منك بلاش ضرب كان انت تحب الخوف، خاطر الخوف راهو حاجة خايبة على الاخر راهو. كان تربي صغير على الخوف راهو من بعد باش يولي كل شيء يخاف منه راهو. ما تعيطش عليا، شكونك انت باش تعيط عليا؟ تعرفوك الفيديو هذاك نتاع الطفلة اللي عرضها في الحاجه، شكونك انت باش تعيط عليا؟ تعرفوا الفيديو هذاك؟ الطفلة هذيك انا متاكد ما كلتش كف في حياتها، مع احترامي ليك.